في سنة من السنين كان في بالي كلام كتير وأسئلة دايما كتيرة. السؤال اللي كنت بطرحه لنفسي، أنا هعمل إيه بعد كده؟ يعني أنا وصلت ل50، عايز أعمل إيه قدام ومش لاقي إجابة. فقررت لما نزلت في الصيف، وكنت في أجازة الصيف يعني، مع أولادي وقاعدين وبنتكلم ونتناقش، فبقول لهم أنا لو حبيت أسيب اللي أنا بعمله ورجعت وقعدت وسطكم، إيه اللي المفروض أعمله؟ فكل واحد أدلى بدلوه يعني. بس هي الفكرة كلها إن هو إحنا قلت طيب خليني بقى أخد الموضوع بطريقة، أنا عشان مهندس أبص على الحاجة بطريقة لوجيك. أنا لو فتحت جبت ورقة وابتديت قلت أنا لو شفت الحاجات اللي أنا بعرف أعملها كويس قوي، والحاجات اللي أنا عندي فيها إكسبيرينس كويس قوي، والحاجات اللي أنا بحب أعملها وممكن أتعلمها، وشفت الماركت عايز إيه، وشفت إيه الحاجات الترندي اللي موجودة، لو خدت الدوائر دي كلها وابتديت أعمل لها intersections أكيد هوصل لحاجة. وساعتها كتبت في حاجات من الحاجات اللي أنا بحبها جدا، إني بحب الطبخ. طب ده هيفيد حد؟ مش عارف. طيب ايه الحاجات؟ وقعدت مسكت الحاجات يعني مسكت كل بوينت واديت لها حقها يعني، ما طلعتش منها دي. بس اكتشفت الطريقه اللي انا ماشي عليها دي هي طريقه اليابانيين بيسموها ايكيجاي، ودي طريقه لطيفه جدا عشان توصل للباشن بتاعك، اللي هو الانترسكشن ما بين 4 دوائر او 5 دوائر. الحته اللي في النص دي هي دي this is the sweet spot اللي هي عندها تقدر تعرف انت بتعمل ايه. الكلام ده كان في اغسطس والموضوع عدى، وانا ما بستعجلش على الرد. انا عارف ان الرد هيجيني في وقت من الاوقات طالما انا بسال السؤال المظبوط. في اكتوبر قاعد في القعده اللي احنا قاعدينها مع اصحابي في الرياض، فقاعدين فواحد منهم بيقول انا نويت اخد كورس في اللايف كوتشنج. الله، هو ده هي دي الحاجه اللي انا كنت بدور عليها. خاصه ان انا ببقى قاعد ما اعرفش ايه السبب، بس انا دايما الناس بتيجي تقعد تتكلم معايا ويقولوا لي احنا بنرتاح جدا في الكلام معاك. يمكن انا بسمع كويس، انا ما ينفعش اخد حاجه او ان انا ابرسيف او ابرسوت حاجه وانا مش هعرف اتعلمها صح، لان انا بحب دايما امشي في الباث بتاع الحاجه تبقى مظبوطه من كل الاتجاهات. فقلت لا، خليني let me do my research. فقعدت اقرا لغايه لما فهمت ان في 3 منظمات في العالم هم اللي بيرعوا موضوع الكوتشنج. واحده منهم اكبرهم هي الاي سي اف. شفت تحت الاي سي اف مين التريننج سنتر السيرتيفايد من عندهم، واخدت معاهم كورس. والكلام ده انا كنت سيرتيفايد في ديسمبر 2022، وبدات ان انا اشتغل في الحته بتاعت اللايف كوتشنج. ايه اللي خلاني برضو رحت ناحيه اللايف كوتشنج؟ يعني اول ما قلت هو ده، انا بشتغل بقالي 30 سنه بشتغل في المجال، وشفت ناس كتير جدا على مدار السنين من اللي بيحققوا نتائج كويسه جدا، وفي منهم اللي ما بيحققش خالص، وفي منهم اللي عشان يحقق مره ويقعد في الكوارتر اللي بعده يبقى اوفرويلد، وفي منهم اللي بيخش المستشفى، وفي منهم اللي بيجي له ضغط وسكر. شفت النماذج دي كلها. طب هل معقوله ان حد بيشتغل علشان في الاخر يبقى تعبان بالمنظر ده؟ يعني هو enjoying اللي هو بيعمله؟ بصيت على نموذج تاني، نموذج زي الناس اللي ناجحين جدا في زي السبورتس او خلافه، واحد زي ميسي، واحد زي محمد صلاح. طب ليه الناس دي بتعين معاهم غير البيرسونال كوتش، الفيتنس كوتش، والحته بتاعت التريننج اللي بياخدوها في الاريا اللي هم ناجحين فيها؟ ليه بيبقى عندهم لايف كوتش؟ لانه احنا بني ادمين، احنا بنيجي في وقت من الاوقات بنقع، مش بنقع فيزيكال، بنقع منتلي. فانا محتاج حد يبقى جنبي، مش تو موتيفيت مي بس تو جايد مي.
somehow من الفكره اللي احنا فيها. ما اكيد في similarity ما بين السيلز وما بين الاثليتس. ده واحد بعد ما حقق كل اللي هو عايزه ابتدى الموتيفيشن بتاعته تقل ومبقاش يأدي. ما بيحصل برضو للبياع بعد ما اوفر اتشيف بيحصل له دي موتيفيشن خلاص ما بيأديش. وفي واحد بياع يا دوب بيأتشيف زي لاعب يا دوب كويس جدا، او في ماتشين كويس وفي الباقي لا. فابتديت احط كومباريزن ما بين الاثنين، فقلت طب ما انا ممكن اساعد بما ان عندي خبره كبيره. انا كنت داخل في اللايف كوتشنج وانا متخيل ان انا based on my experience هعرف اساعد الاخرين. اتضح ان هو الموضوع مش محتاج كده، لانه ببساطه شديده اللايف كوتش ما هواش، او الكوتش ما هواش حد is not a mentor. مش شرط يبقى عنده experience في الاريا اللي هو هيتكلم فيها مع كلاينت. هو ايه الفرق ما بين المنتور وبين الكوتش؟ ببساطه شديده المنتور بيبقى عنده شويه experience وبيطلعها بيدي جايد للاخر الكلاينت اللي معاه. انما الكوتش ودي ممكن تكون اصعب شويه بس فيها satisfaction اكتر. مش شرط اللي انا الفكره اللي عندي او اللي خلاني انجح هو اللي هيخليك تنجح خالص. فدايما بنقولها my map is not your map. طيب امال ايه هو الكوتشنج؟ الكوتشنج ان انا ابقى قاعد جنبك في العربيه حضرتك سايق، اسالك شويه اسئله بطريقه معينه بميثودولوجي معينه، في اكتر من ميثودولوجي للموضوع في الكوتشنج، ومن خلال الاسئله بتاعتي انت تعرف انت رايح فين وهدفك ايه. هل انا ممكن اخد توبيك انا مش عارفه، اتكلم مع كلاينت انا ما اعرفش التوبيك ده، احسن لي. يعني جاس وات انا النهارده لما كنت قررت ان انا عايز اشتغل اكتر في السيلز بيرفورمانس كوتشنج، انا قلت ان انا هساعد الناس في السيلز ويوصلوا للاهداف بتاعتهم. دي كانت البدايه بتاعتي. اكتشفت الموضوع بالنسبه لي مرهق جدا، تشالنجينج جدا، ان انا ببقى شايف الراجل اللي قدامي الكلاينت اللي هو بيعمله غلط، او اللي هو بلاش غلط وصح، اللي هو بيعمله هيوصل للي عايزه بس عن طريق طويل جدا، وعندي شورت كات. انا لو جيت قلته له واتكلمت معاه وقلته له I guided him ممكن ما يناسبوش. هو كان بيناسبني انا، في نفس الوقت ما اخدش الليرنينج باث اللي المفروض يعمله. فهي الفكره كلها انه احيانا انت بتبقى محتاج، او يعني الاحسن ان الكلاينت هو اللي يبقى عنده المشكله، لان هو كل واحد عنده الحل جواه. انا هدفي ان انا اعرف ازاي اخليك تطلع الحل. اسالك اسئله بدل ما انت كنت ماشي في طريق معين ومش شايف، فجاه بقى حد قاعد جنبك منور لك نور بس، وانت اللي بتتحرك، انت اللي بتسوق، انت اللي بتروح تيجي، انت اللي بتروح تيجي وتعمل كل اللي انت عايزه. من هنا بدات فكره اللايف كوتشنج.